هذا تنبات fort. هذا شنو نقول لك عبد الهادي، هذا من وصاونا عليه وصوالح وكاع. بسم الله ما شاء الله، مرحبا بكم و soyez les bienvenus. جلابه قنبلة اليوم، جلابه بزاف شابه ما شاء الله، وتنبات كلش بالحر، والسومه introuvable، سومه شابه بزاف. هذه سلسلنا عليها العرايس. شنو نقول لكم ما شاء الله، اروحوا زورونا باذن الله تشوفوا سلعه شابه بزاف. بعثنا لكم جلابه تاع 130 mille، واليوم درنا لكم جلابه هذه شابه بزاف تاع التنبات وتعمار وحاجه قوة. هايو هذه double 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 عفسه، chaque modèle فيه les couleurs تاعه، حاجة تحفة. ضرب لي ال manche هنايا خالد، هذاك ال manche، هذيك ال manche هاك يا درا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ضرب لي هنايا كلش تنبات، كلش تنبات. هذه سقساونا عليها العرايس، الناس الشرق راهم يزوروا الغرب هكا بزاف، وقال لك صرنا عندكم جلابه ما شاء الله في هذا رمضان، وراهي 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 وفرناها لكم كمية vraiment محدودة وما شاء الله ما شاء الله. وروحوا دوك تشوفوا les modèles اللي فيها. صحيح هذا الموديل خالي، عندنا هذا الموديل الثاني، كلش تنبات، كلش تنبات، كلش ما شاء الله. هاك خالد اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. وقبل هادشي complet نخديو وبارطاجوا لنا ال live هذا الله يحفظكم، والفيديو هذا explore. وين رانا حاليا؟ في مستغانم، مستغانم centre-ville حدا اتصالات الجزائر. وعندنا هذا اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك، تنبات هذاك الثقيل هذاك الواعر الشباب. يدير نعم في ال manche، تشوف في ال manche حاجة classe، حاجة classe هنايا كلش classe. جلابه ما شاء الله، جلابه قانون يا درا كي تجي دايرة يا جلابه تحفة directe، وفرناها لكم اليوم حاجة شابه بزاف اللي خاصها الجملة نفضلوا. السومه تاعها ثاني ما شاء الله، السومه تاعها top، راهي دايرة 480 الف. الله غالب هذه كانت تدي حتى مليون و100 مليون و200، راهي دايرة 480 الف. هذه spéciale تاع اللي وصلونا العرايس اللي راهم يجهزوا صوالح وكاع، هما صوالحكم جلابه ما شاء الله، جلابه top. قلنا les couleurs اللي فيها خالد، نبداو بهذا الموديل. عبد الهادي وري لي تشوف les couleurs par exemple chaque modèle كي مكاسي. هاي الكابيشون تاعه، les tailles فيها حتى deux XL، les tailles صحاب M وكاع صحاب العرايا. كاين les tailles، كاين جاب لها هذا موديل ثاني، هذا موديل تحفة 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 ديالك، كلش بالتنبات الحر الثقيل ما شاء الله. دارت 480 موديل قال لي راهم فيها جبناهم، درنا لكم les modèles تاعها شابين بزاف. كاع les couleurs، كاع les couleurs 480 mille. ولي شوية خالي يا درا ديال ال modèle blanc cassé تاعها كيم cassé هنايا ما شاء الله. les couleurs تاعها غير top، اللي خاصها الجملة زيدو نفضلوه، ولكن la quantité شوية، و les tailles تاعها كاع راهم disponibles. السومه تاعها 480 480 من ال M 2 XL. هذه mais سقسيتونا بزاف على الجلابه تاع التنبر. حنا normalement principe نخدموا في الرخيصة تاع 130، نخدموا في تاع 150، نخدموا في ال imprimé تما. هذه جبناها لكم spéciale خصيصا لكم اللي سقساو عليها وصاي. هاي هذه كانت كملت كاع يا درا خالد ما شاء الله. كاع ما نبيحش ها صوالحكم، ومرحبا بكم. وبارطاجوا لنا دونا explore، بنديرو لكم في التيك توك وفي الفيسبوك هذا الفيديو، وبارطاجوا لنا ال live الله يحفظكم، ومرحبا بكم. يلا ما شاء الله les couleurs تاعهم غير تحفة، les couleurs هادو couleur ما يشبه الخوار ولك هادي رانا وقت شحال هاي تما تشوف بزاف gris كي دايرة ولا ال gris تاعها ثاني تحفة. جلابه ما شاء الله اللي خاصها ثاني جلابه كي تجي تقيسيها تفهمي شا كاين. هذيك سيدي يلا جلابه في الثقيل في الثقيل في الثقيل، حاجة قوة directe. couleur واحدة. ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. هذه spéciale اللي كانت باقية كمية vraiment محدودة. هذه تاع طاووس اللي سقساونا عليها جبناها، طاووس بزاف، هذه بزاف طاووس راهي فيها كاع les couleurs تاعها disponibles. ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. كاين هذا الموديل وهذا عندنا bleu nuit تاعها ولا ثاني ما شاء الله. عندنا الباج تاعها هكا ثاني شابه بزاف، ال chargé هنايا même في les manches فيها. ايوا بارطاجونا ال live الله يحفظكم، ديرونا j'aime، ديرونا explore تما، وميرسي لكم بزاف بزاف. رانا في مستغانم باينين في centre-ville، عندنا كل يوم جديد، كل يوم abonnez ديري j'aime تما، كل يوم يطلع لك جديد ان شاء الله بربي. بارك الله فيكم، ميرسي لكم.